واحد. بس انت بدفعتك كان في كمان ممثلات هن طبعا رح نحكي عنهم لاحقا، جايين على هي النقطة. انت كنتي عم تشوفيهم عم ينجموا وعم يشتغلوا ادوار وكذا، وانت يا عم ترضعي يا ببرونة يا تتشاي يا تغيير، يا اما قالوا دكتورة ارتفعت حرارتها ومدري شو كذا. شو كنتي تحسي؟ شو كنتي تحسي كفنانه كتركيبه جوا؟ لك شيء، الطموح هو ما خلص، بالعكس هذا بيعطيكي كان حافز اول ما رجعت انه انا اعمل شيء، انه لا رح احاول قدر المستطاع هدول ال6 سنين اللي انا قضيتهم بالبيت ينمحوا فورا. Okay. حاولت، هذا كثير اعطاني مسؤولية كثير كبيرة، بس وجود تيا وليا بحياتي هو اجمل شيء، يعني هو اجمل شيء صار. وبالفعل بجوز مثل ما عم بتقولي ايه بقعد وبتفرج وبلاقيهم هن رايحين ومستعجلين وشادين، بس انا كمان عملت شيء جدا مهم. اكيد الاولاد ما في مشروع العمل، هذا هو يعني. لما بيقولوا لك انه الوقت يمرق هيك شوي لورا او بترجعي بتغيري او كذا، نفسه نفسه ابدا. أي. أي.